ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا الخضرة يا رية البلاد. ونخاف عليك من الطايش ومن الجمرة إلى شاو العواد. ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا التروى يا نورت البلاد. ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا العمرة يا نورت الولاد. ونخاف عليك لا العدو في حرق الشجار وترد كرمات. ونخاف عليك يا الغابة ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا الخضرة يا رية البلاد. ونخاف عليك من الطايش ومن الجمرة إلى شاو العواد. ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا التروى يا نورة البلاد. ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا العمرة يا نورة الولاد. ونخاف عليك لا العدو في حرق الشجار وترد كرمات. ونخاف عليك يا الغابة ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا الخضرة يا البلاد. ونخاف عليك من الطايش ومن الجمرة إلى شاو العواد. السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة ماريسا سارة. اليوم غادي إن شاء الله نوجد معكم بسبوسة بلاكريم شانتيي. غادي نحتاج هنايا 250 غرام ديال السميدة رقيقة، 200 غرام ديال السكر سنيدة، جوج البيضات، قبصة ملح، 200 مليلتر ديال الزيت، ياغورت طبيعي، ومبشور البرتقال. غادي نحتاج كذلك خمارة ديال الحلوى، وان ساشي هنايا ديال سكر فاني، سكر فانيليا. غادي نعمل هنا السكر ونزيد له البيض. البيض انا هرسته في الطبسيل لحقاش مع دركا السخانه جو با دي سوربريز، اون سي جامي بحال والو يكون ماشي مزيان، ولا من الاحسن نهرسو بيضه بيضه. غادي نخلط السكر مع البيض مزيان، غادي نزيد الزيت، واحد شويه ديال الملحه، غادي نخلطهم مزيان. زدت ليها سكر الفانيليا، غادي نضيف ليهم لو زيست ديال لورانج، مبشور ديال البرتقال، غادي نضيف هنا الياغورت الطبيعي ياوغ ناتشير، وغادي نبدا نضيف السميدة بشوية بشوية، خلطتها مع طبعا لا لوفيغ شيميك الخمارة ديال الحلوى. كنحركي بشويه بشويه،
ضيف الكميه الاخرى اللي بقيت لي. غادي نحركها مزيان. انا هنا اكتفيت بالضرب اليدوي هكا بلا ما نعملها في الروبو. انا خديت هذا المول على هذا الشكل، هذا دهنته بالزبده ورشيته شويه بالفرينه باش ما تلصق ليش ابخي، وانتم تاخذوا المول اللي بغيتو اللي عندكم. غادي نخوي لاباط ديالي هنايا في المول. بالنسبه للفران انا ديجا شعلته باش يسخن على درجه 180 درجه. غادي ندخلها دركا للفران طيب، وديك البرتقاله التشينه غادي نعصرها باش بها غادي نسقي البسبوسه ديالي. انا ما غاديش نسقيها بالشربات، كيكونوا شويه حلوين. غادي نكتفي بعصر البرتقال التشين باش غادي نسقي. بعد ما وجدت الكيكه وتحمرات غادي نخليها حتى تبرد ونحيدها بالمول ونسقيها بعصير البرتقال. هنا بعد ما وضعت ليها لا كريم شانتيي كنزينها دركا بالفستق البيستاش من الجوانب على الشكل هذا. غادي نزينها كذلك برقائق ديال البرتقال وحبات البندق، ويبقى لكم الاختيار في التزيين. تزينوها باش ما بغيتو، باللوز بالكاوكاو باي حاجه بغيتو، وكانت طبعا عندكم موجوده في الدار. بعد ما درنا الكوتي وكلينا هاد البسبوسه انا ووليداتي، في الحق من بعد خرجتها بهم مزيان، ولكن للصالح ديالهم. خرجنا وتمشينا في الغابة، وفي الحقيقة المشية مزيانة والفوائد ديالها كثيرة، والأطباء ديما كينصحونا بأننا خصنا نتمشاو على الأقل نص ساعة في اليوم حتى لساعة. وليدات يعجبهم الحال بزاف وطلبوا مني باش نعاود نصاوب لهم بسبوسة أخرى باش يعاودوا يديروا هاد الجولة وهاد الخرجة. محبي الطبيعة والغابات بقاو معايا حتى الاخر الفيديو باش تعاملوا معنا هاد الجولة وتتعرفوا على هاد الغابة. ان شاء الله يا رب هاد الكيكات تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها، وما تنساوش اللايك والمشاركة بالنسبة للناس اللي باقي ما شاركوا والاول مرة كيشوفوا الفيديو، وتسنوني في فيديو جديد ان شاء الله يا رب. ومبروك عواشركم، ان شاء الله يدخلوا عليكم بالصحة والهنا وراحة البال. اصحاب السكري، الناس اللي عندها ارتفاع الضغط، اللي عندها الام المفاصل، اللي ظهراتهم كيوجعوهم، اللي ما عندهاش المزاج والاكتئاب، عندها اكتئاب وما قادرينش، الناس اللي ما قادرينش ينعسوا بالليل، حتى الناس اللي عندها المناعة ناقصة ولا مرتفعة، ما تغفلوش على الفوائد ديال الرياضة، الفوائد ديال المشي بعد الأكل فهو ضروري ضروري جدا. وبقاو معايا باش تكتشفوا معايا هاد الغابة
صراحه هذه الغابه نقيه وعندها واحد لو تراجي هكذا، كنتمشاو فيه ما كنخافوا ما والو، فهي غابه سيكوريزي. هاد الطريق ياخذوها الامهات فوق القرايه فاش كيوصلوا وليداتهم المدرسه، لان الخرجه ديال هاد الغابه كتخرج في المدرسه ديال الوليدات. ونخاف عليك يا الغابه يا الزينه يا الخضراء يا ريت البلاد، ونخاف عليك من الطايش ومن الشمرا الى شاو العواد، ونخاف عليك يا الغابه يا الزينه يا الطروى يا نورت البلاد، ونخاف عليك يا الغابه يا الزينه يا العمرا يا نورت الولاد، ونخاف عليك لا العدو في حرق الشجار وترد عليك. ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا الخضراء يا ريت البلاد، ونخاف عليك من الطايش ومن الشمرا إلى شاو العواد، ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا الطروى يا نورت البلاد، ونخاف عليك يا الغابة ونخاف عليك لا العدو في حرق الشجار وترد كرمانت، ونخاف عليك يا الغابة ونخاف عليك، ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا الخضراء يا ريت البلاد، ونخاف عليك من الطايش ومن الشمرا إلى شاو العواد، ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا الطروى يا نورت البلاد، ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا العمرا يا نورت الولاد، ونخاف عليك لا العدو في حرق الشجار وترد ونخاف عليك يا الغابة ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا الخضراء يا ريت البلاد، ونخاف عليك من الطايش ومن الشمرا إلى شاو العواد، ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا الطروى يا نورت البلاد، ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا العمرا يا نورت الولاد، ونخاف عليك لا العدو في حرق الشجار وترد كرمانت، ونخاف عليك يا الغابة ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا الخضراء يا ريت البلاد، ونخاف عليك من الطايش ومن الشمرا إلى شاو العواد، ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا الطروى يا نورت البلاد، ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا العمرا يا نورت الولاد، ونخاف عليك لا العدو في حرق الشجار وترد كرمانت، ونخاف عليك يا الغابة ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا الخضراء يا ريت البلاد، ونخاف عليك من الطايش ومن الشمرا إلى شاو العواد، ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا الطروى يا نورت البلاد، ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا العمرا يا نورت الولاد،
ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا العمرة يا الورد الولاد ونخاف عليك لا العدو فحرق الشجار وترد كرمانت ونخاف عليك يا الغابة ونخاف عليك يا الغابة ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا الخضرة يا رية البلاد ونخاف عليك من الطايس ومن الجمرة إلى شاو العواد ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا التروى يا الوردة البلاد ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا العمرة يا الورد الولاد ونخاف عليك لا العدو فحرق الشجار وترد كرمان ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا الخضرة يا رية البلاد ونخاف عليك من الطايش ومن الجمرة إلى شاو العواد ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا التروى يا الوردة البلاد ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا العمرة يا الوردة الولاد ونخاف عليك فحرق الشجار وترد كرمانت ونخاف عليك يا الغابة ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا الخضرة يا رية البلاد ونخاف عليك من الطايش ومن الجمرة إلى شاو العواد ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا التروى يا الوردة البلاد ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا العمرة يا الوردة الولاد ونخاف عليك لا العدو فحرق الشجار وترد كرمان ونخاف عليك يا الغابة ونخاف عليك يا الغابة ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا الخضرة يا رية البلاد ونخاف عليك من الطايش ومن الجمرة إلى شاو العواد ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا التروى يا الوردة البلاد ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا العمرة يا الورد الولاد ونخاف عليك لا العدو فحرق الشجار وترد كرمانت ونخاف عليك يا الغابة ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا الخضرة يا رية البلاد ونخاف عليك من الطايش ومن الجمرة إلى شاو العواد ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا التروى يا الوردة البلاد ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا العمرة يا الورد الولاد ونخاف عليك لا العدو فحرق الشجار وترد كرمانت ونخاف عليك يا الغابة ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا الخضرة يا رية البلاد ونخاف عليك من الطايش ومن الجمرة إلى شاو العواد ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا التروى يا الوردة البلاد ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا العمره
عليك لا العدو فحرق الشجار وترد كرمان ونخاف عليك يا الغابة ونخاف عليك يا الغابة ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا الخضراء يا رية البلاد ونخاف عليك من الطايش ومن الجمرة إلى شاوى العواد ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا التروى يا الوردة البلاد ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا العمرة يا الوردة الولاد ونخاف عليك لا العدو فحرق الشجار وترد كرمان ونخاف عليك يا الغابة ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا الخضراء يا رية البلاد ونخاف عليك من الطايش ومن الجمرة إلى شاوى العواد ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا التروى يا الوردة البلاد ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا العمرة يا الوردة الولاد ونخاف عليك لا العدو فحرق الشجار وترد كرمان ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا الخضراء يا رية البلاد ونخاف عليك من الطايش ومن الجمرة إلى شاوى العواد ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا التروى يا وردة البلاد ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا العمرة يا الوردة الولاد ونخاف عليك لا العدو فحرق الشجار وترد كرمان ونخاف عليك يا الغابة ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا الخضراء يا رية البلاد ونخاف عليك من الطايش ومن الجمرة إلى شاوى العواد ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا التروى يا الوردة البلاد ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا العمرة يا الوردة الولاد ونخاف عليك لا العدو فحرق الشجار وترد كرمان ونخاف عليك يا الغابة ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا الخضراء يا رية البلاد ونخاف عليك من الطايش ومن الجمرة إلى شاوى العواد ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا التروى يا الوردة البلاد ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا العمرة يا الوردة الولاد ونخاف عليك لا العدو فحرق الشجار وترد كرمان ونخاف عليك يا الغابة ونخاف عليك يا الغابة ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا الخضراء يا رية البلاد ونخاف عليك من الطايش ومن الجمرة إلى شاوى العواد ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا التروى يا الوردة البلاد ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا العمرة يا الوردة الولاد ونخاف عليك لا العدو
تحرق الشجار وترد كرمان. ونخاف عليك يا الغابة ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا الخضرة يا رية البلاد. ونخاف عليك من الطايس ومن الجمرة إلى شاو العواد. ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا التروى يا نورة البلاد. ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا العمرة يا نورة الولاد. ونخاف عليك لا العدو فحرق الشجار وترد كرمان. ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا الخضرة يا رية البلاد. ونخاف عليك من الطايس ومن الجمرة إلى شاو العواد. ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا التروى يا نورة البلاد. ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا العمرة يا نورة الولاد. ونخاف عليك لا العدو فحرق الشجار وترد كرمان. ونخاف عليك يا الغابة ونخاف عليك ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا الخضرة يا رية البلاد. ونخاف عليك من الطايس ومن الجمرة إلى شاو العواد. ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا التروى يا نورة البلاد. ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا العمرة يا نورة الولاد. ونخاف عليك لا العدو فحرق الشجار وترد كرمان. ونخاف عليك يا الغابة ونخاف عليك ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا الخضرة يا رية البلاد. ونخاف عليك من الطايس ومن الجمرة إلى شاو العواد. ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا التروى يا نورة البلاد. ونخاف عليك يا الغابة يا الزينة يا العمرة يا نورة الولاد. ونخاف عليك لا العدو فحرق الشجار وترد كرمان. وليداتي مساكين وكلتهم اليوم مع البسبوسة وخرجتها منهم. مشيتهم في الحقيقة تمشينا حتى ما قدينا. يلا دخلنا قول قريب هادي إنو موانكا ساعة قل أربعة وحنا كانت مشاو. صافي دي بيان في الحق الحمد لله المشية مزيانة. مع النهار كامل ما خرجوش صافي دي بيان. سقيتهم كاملين سقاو نعم جي كملت هذا. Hehehehe.
Mm.